بسم الله الرحمن الرحيم. أزول فلاون، مرحبا يسوان، السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في لقاء جديد وصفة جديدة. نتمنى ان شاء الله تلقاكم هاد la vidéo في احسن الاحوال. وان شاء الله جيت ندير معكم واحد les tartelettes au citron ب la crème au citron بزاف شابين، من les fonds de tarte، la crème au citron، la meringue، واحد الوصفة يجو يذوبوا في الفم. ما نطولش عليكم، نبدا ان شاء الله معكم بالوصفه. هنا عندي 125 غرام تاع la margarine، تكون طرية، تكون بدرجة حرارة المطبخ. نزيدو عليها زوج مغارف تاع السكر glacé. البنات، la margarine الا تكونوا مخرجينها، parce que غادي نخدموها en pommade، نخدمو هذاك الدهان هو والسكر glacé، السكر ناعم، en pommade. نزيدو عليهم zeste de citron، مبشور ليمون، ونزيدو صفار تاع البيض. هنا ما غاديش نديرو البيضة كاملة، غادي نديرو غير الصفار. البياض تاع البيضة غادي نخلوه نزيدوه في la meringue. عندي un jaune d'œuf. نخلطو هاد كاع المكونات هادو حتى نتحصلوا على كريمة. البنات، انا خدمتها غير ب la maryse، كيما تقدروا تخدموها بال fouet manuel ولا بيدكم. ونبدو نزيدو الفرينة. الفرينة عندنا 200، 125 غرام تاع المارغرين نديرو لها 250 غرام تاع الفرينة. وعندي مغرف صغيرة هذه تاع القهوة البنات، نديرو الربع تاعها، نقولوا ربع، pas la moitié. في هذه المقادير نديرو ربع مغرف تاع خميره تاع الحلوى وقرصه تاع الملح، ونبداو نزيدو الفرينة تدريجيا. البنات، هي 250 غرام، بصح نتوما قعدوا تزيدوا الفرينة وتلموا، تزيدوا الفرينة وتلموا على حسب النوعية تاع الفرينة. كي نكملوا نلموها كاع البنات. انا هنا في هذه في le cas تاعي الحبة تاع البيض، الصفار تاع الحبة تاع البيض كبير، donc تلمت لي غير بهذاك الدهان والصفار تاع البيضة. نتوما هنايا كي تلموها وديروا كاع الفرينه، شفتوها ناشفة بزاف وتتفتت، ما تلمت لكمش، تحصلتوا على حتى تحصلوا على une pâte sablée، زيدوا لها واحد المغرف ولا زوج تاع الماء يكون بارد ولا حليب بارد كيما تبغوا. مغرف كبيرة تاع الماء بارد ولا الحليب بارد حتى نتحصلوا عفوا على عجينه كيما هذه البنات، une pâte sablée maniable اللي نقدروا نخدموها. البنات، غير لمو، ما تعجنوها ما والو، لموها، نديروها في فيلم بلاستيكي ونخلوها تريح. البنات، هذا النوع تاع les pâtes sablées sucrées يبغوا الراحة باش يساعدوكم في الخدمة. انا je vais la filmer ونديرها الفريجيدار، خلوها تريح واحد 20 حتى ل 30 minutes، من 20 حتى 30 دقيقه. ونفوتو نحضروا مع بعض la crème au citron. بالنسبة la crème au citron، عندي كاس غير ربع، باش نقصوا شوية الحلاوه، كاس غير ربع تاع السكر. عندي كاس نصه عصير ليمون ونصه ماء، نديرو moitié jus citron و l'autre moitié نديروها الماء. عندي le zeste de citron وعندي صفار تاع زوج حبات بيض، deux jaunes d'œufs. عندي صفار تاع زوج حبات بيض، وهنا تاني le cas. وعندي مغرف صغير، مغرف عفوا كبيره، مغرف تاع العشاء تاع الماكلة كيما نقولوا، معمره، ديروها bien bombée البنات، معمره مقبه تاع المايزينا تاع النشا. وعندي زوج صفار بيض و les blancs راني قلعتهم باش نديرهم في la meringue. البنات، ال récipient اللي تحتفظوا فيه ب la meringue، بياض البيض، يكون ناشف ما فيهش حتى قطرة تاع ما. ندو la crème تاعنا فوق الغاز، نخلوها حتى اللي تعقد. شوفوا هنا نجي نصفيها باش نقلع مع هذاك le zeste de citron باش ما تحسوش بيهم en bouche كي تكونوا تاكلوا les tartelettes تاعكم. نصفوا la crème تاعنا ونجو نزيدو عليها زوج مغارف تاع ماكله معمرين تاع la margarine هنايا ونغطوها. je vais la filmer au contact. الا يكون هذاك البلاستيك يلامس الكريمة تاعنا باش ما ديرلناش القشرة، وباش ما هذيك la vapeur تاع الكريمة حامية ما توليش عليها. Voilà بنات، هنا la crème راكم تشوفوا فيها شوية شوية ما تعقدش مليح، بصح كي من فوق الغاز كي تقلعوها، بصح une fois تبرد تشد روحها très bien بهذاك les jaunes d'œufs والدهان تاعنا. Voilà، تجي واحد الكريمة بزاف بنينه البنات. نتمنى ان شاء الله تجربوها وتردوا لي الخبر. نخلي la crème تاعي تبرد. وهنا نولي les fonds de tarte، نولي العجينة تاعي. انا استعملت هنايا هاد les moules amovibles يساعدوا بزاف، كيما تقدروا ديريوها في moule كبير البنات. هادي دير لكم une tarte كبيره، هاد les mesures يديروا لكم une tarte كبيره. نجي نعمر les moules تاوعي، نفونسيهم مليح مليح باش يدوا la forme تاع le moule، نثقبهم بالفرشيطه وندخلهم. بنات نعطيكم كاع النصائح باش ينجحوا معاكم. هاد الصوالح يبغوا الخاطر ويبغوا الوسع تاع الوقت. ندخلهم في ال congélateur واحد 10 minutes، نثقبهم بالفرشيطه، ندخلهم في ال congélateur في المجمد واحد 10 minutes. في هذاك الوقت انا نشعل الكوشة تاعي، الفرن تاعي يحمى. كي نخرجهم من ال congélateur هكاك مجمدين ندخلهم يطيبوا باش ما يطيحوش ويشدوا على الشكل تاعهم. نجو هنا للغلطه اللي درتها البنات وما ديروهاش نتوما، la meringue. هي la meringue البنات في الاصل. هنا شوفوا عندي كاس غير ربع تاع السكر وربع كاس تاع بياض البيض، هذوك les 3 blancs d'œufs. Sauf que الغلطة اللي درتها هنا البنات، انايا درت السكر والبيض ضربه واحدة وزدت القرصه تاع الملح. انا هنا باش نكون صريحه معكم ما بغيتش نقيسهم، كملت فيلميت وقلت الا نجحت معايا راني نحطها لكم، الا ما نجحتش معايا راني نقلعها ونعاودها، ما بغيتش نقيسها صراحة. بصح نتوما ما ديروش هاد l'erreur اللي درتها انا، نتوما ديروا بياض البيض تاعكم في récipient يكون نقي، وزيدوا عليه القرصه تاع الملح، وبدو تزيدوا السكر تدريجيا تدريجيا حتى اللي تطلع معاكم la meringue. انا هنا comme par hasard البنات، انا jamais سيتها هكا، comme par hasard راهي نجحت معايا وشدت la meringue. هنا نولوا les fonds de tarte، راني خرجتهم من الكوشة حمامرين شابين طابو très bien، حمرين يقلعوا facilement، طيبوهم ملاح باش يجوا بنان يجوا مقرمشين، طيبوهم bien dorés. نجي نعمرهم ب la crème au citron تاعي بعد اللي تكون بردت، خليتها تفات شوية le temps اللي طابو هما. نجي نعمرهم ب la crème au citron، après je vais garnir ب la meringue تاعي. بوشيتها درتها dans une، درتها في poche ب la douille وديكوريت les tartelettes تاعي. انا درتهم بال chalumeau باش نطيب شوية هذيك la meringue. بوشيتها درت لها une douille وبوشيتها، تقدروا ديروها غير بالمغرف ولا تزينوا ولا التزيين اللي تبغوه. وبال chalumeau هنا عندي ال chalumeau، نحركوا شوية هذيك la meringue تاعنا من جهة باش نعقموا هذاك البيض يطيب وباش نعطيها هذاك la couleur dorée. نتوما الا ما عندكمش ال chalumeau البنات ديروها في ال grille تاع الكوشة عادي في الفرن، شعلوها من الفوق، ديروها تحت هذاك la grille وعسوها تم تم تدي la couleur البنات، parce que السكر تم تم تدي هذاك اللون الذهبي ويكونوا les tartelettes تاعنا واجدين. شوفوا البنات صدقوني جربوهم وما تندموش، que ce soit من la crème au citron ولا من les fonds de tarte بزاف ناجحين. تبعوا برك الوصفة وكاع les astuces اللي عطيتهم لكم. غادي نقطع معكم هنايا حبه، تشوفوا البنات هنا كانوا عادة ما بردوش مليح، قطعت معكم تمتم غير كملتهم قطعت. نتوما ديروهم غطوهم مليح بالالومنيوم ولا عندكم حاجة اللي تتغطى تاع الزاج c'est mieux، وديروهم في الفريجيدار باش تستمتعوا بهم. Voilà هذه هي الوصفة تاعي معكم، نتمنى ان شاء الله تعجبكم. تهلاو في رواحكم، سلام.